زيدوا كملوا البقيه، راه قتلتونا وهدمتونا. هذا الله يجعل شي بركه. وكيقول لك سيدنا راه حكا قال لهم الولاده فابور، راه الكذوب هنا. والله سيدنا انت كيشدوا 1000 درهم عندك كتدخل ولدي، ولا ما عندكش 1000 درهم سيري تموتي، والله ما يديها فيك شي واحد. ال sécurité كيبغي 100 درهم، اللي في الباب باغي 400، اللي تجي تبدل لك خاصها 1000 ريال. بزاف بزاف هادشي. انا وريتك الورقه وصورها الدري. درت كريدي انا من التوفيق هزيتو، غنبقى نخلص عامين من عمري، وانا كنعطي 6000 كل شهر وما في استطاعتيش هذيك 6000، وغنبقى نخلصها كل شهر عامين. شوف عامين تبقاي تخلصي عامين باش تولدي. يلا هادشي اش كيمشي. اوروبا راه كتدخلي في الوجه كيدخلوك كتولدي، عاد باش كيقولوا لك كاشي. هادو راه هادشي كتموت ودايزه بالدم وكيقول لك كاشي. السيد وزير الصحة يشوفوا هادشي، ينوضوا يدوروا في السبيطارات يشوفوا الناس تخباو تنكروا. دير شي حاجة وجي دخل للسبيطار وجيب شي مرا فقيرة مرتك ودخلها، شوف كيفاش غيعاملوك. انت هما داخل. قالت لي ما تقوليش لهم 1000 درهم، قلت لها غنقول.